حجي كانت هنا اكو مرة كبيرة. وين هاي؟ هي راح هليت هذيك. ذيك المرة هنا. هليت يعني. وين ايش قد صار هنا عايشه هي؟ عمي صار هذا من المجمع هذا الجامع كان في فلسطينيين، هاي صار اكثر من 25 سنة. تمام. ليش ما قاعدة ببيت يعني؟ ليش هنا جت تنام وكذا؟ راحت للنجف الاشراف بالمسنين. اي. واخذت لها واحد، والواحد جاب هوية، واولاده طردوها وهاي هم طردوها اولادها. هي عندها اولاد؟ عندها اولاد اثنين. انت هنا صار ايش قد قاعدة؟ هنا تقريبا وين يعني؟ هاي هنا بالنفايات بالزبل صار ايش قد؟ يعني حوالي تقريبا شهر. شهر. اي. ما حد جاء عليك من ولدك سأل عليك فشي؟ قلت لك هاي السبب يعني راح قلت لك يعني. السبب هذا السبب لان انت تزوجتي؟ اي. دار مسنين بالنجف. اي وهم ما رضوا عليك. اي طبعا.